تشوفوا معنا انا خويا ها هما هذوك اللي تيقول لك حنا ما كنولدوش. واش الحوت اخويا استعمل بريزيرفاتيف؟ انت اخويا هذا البحر ها بريزيرفاتيف بالاحمر ها شتي انت اخويا اللي تيقول لك ما بقيناش كنولدو حكا البحر الحوت ما بقاش انت شي هذا محبب هذا جاي من الغرب هذا قاوري هذا الناس اللي كيقول لك اخويا انت اخويا بريزيرفاتيف انت اخويا شوف هادشي كامل البحر ديال اكادير المسخ ديال انت اخويا حتى جميع الالوان اخويا ها الحمر انا اخويا البيبرون انا اخويا سير 700 بريزيرفاتيف اخي عمر هو واحد كيكاوي ماشي رجاوي يدو على القلاوي انت كيكاوي مصاوي ودادي تيقول لك بنادم هاي انت شو شحال ديال بريزيرفاتيف هادشي كامل البحر ديال اكادير هادو راه كيجيو من طواليط هاد اللون هذا كاش اللون ديال لاموطال هذا اخويا كيجيو من دوك لي زوطيل ومارينا السواعده كيرميوهم في طواليطات والقادوس كيرميه يجي الشلال والشلال كيجيبوا للبحر ولاد الشعب كيعوموا في المانيت السواعده